السلام عليكم. هنا رانا في Gladstone Park في لندن، North West London. Voilà، رانا مع العشية قريب تحت الماء، الحال راه مغيم شوية والبرد بدا يطيح. Voilà، الناس بزاف، فيها ناس قاعدين في الحشيش، شوية يديرو sport، فيها دراري يلعبو كيما راكو تشوفو ليها. نعرفو لا تبانلكم مليح، كاين playground تاع دراري صغار، كاين شوية matériel تاع sport، باطل تاع دير sport. دوك نولو من جهة الأخرى.